هسه دخلنا بالمعرض. شوف الشغلات الجديدة، أجهزة جديدة، سيارات. هذا الجهاز كان عندنا بس سوينا جبنا الأحدث منه بالمركز. هاي الفيكة هاي داخل العين. هاي الشبكية، وهذا المرض اللي يصيب الشبكية، هذا المرض شيخوخة الشبكية اللي يصيب السنتر، يؤدي الخلايا مال الشبكية. Pretty nice. That's 12 months, and that's 24. Just really quick. What are you doing with this? This just shows you on هذا المريض لما يصيبه هذا المرض يبدي ما يباوع الوجه فيتضرر، بس اكو ادويه يحكون عليها على مود تعالج هذا المرض.